السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ فيديو النهاردة بيتكلم عن اي حد طبعا عامل قناة جديدة على اليوتيوب ومعهوش يجيب امكانيات ومعهوش يجيب مثلا لابتوب او كمبيوتر علشان يعمل الانتاج او المونتاج بتاعه عليه. النهاردة من خلال التليفون، من على التليفون هتعرف تعمل مونتاج كامل احترافي من على التليفون باستخدام تطبيق كين ماستر. طبعا التطبيق ده عليه حاجات كتير هنشرحها، ازاي نحط كروما وازاي نحط خلفية فيديو وازاي نحط حاجات كتير وازاي نحط الفيديو او الصورة ونركب عليه صوتنا او موسيقى او نكتب عليه كلمات ونقصر ونطول زي ما احنا عايزين. كيم ماستر يا جماعة تطبيق سهل وسلس وكل الناس بتستخدمه، انا عن نفسي بنستخدمه في المونتاج بتاع الفيديوهات بتاعتي من على التليفون، وبكل سهولة ممكن تعمل مونتاج للفيديوهات بتاعتك وهتركب الصور وهتركب فيديوهات وتشيل الصوت من عليها وتحط الموسيقى او الصوت اللي انت عايزه. علشان ما اطولش عليكم يلا بينا النهارده هنشرح نحط صورة ونحط صوت عليها ونحط تسجيل ونحط موسيقى من على الاستوديو ونكتب كمان كلمات على الفيديو. هنعرف كل حاجة في فيديو النهاردة. قبل ما نبدأ الشرح عايزين لايك للفيديو واشتراك في القناة لو انت مش مشترك. يلا بينا بقى على الشرح علشان ما اطولش عليكم. يلا بينا افتح معانا كده تطبيق كين ماستر بالشكل ده يا جماعة. هنضغط على الدايرة اللي في النص دي علامة الزايد علشان ناخد الإطار اللي احنا عايزينه من 9 ل 16. هيفتح معانا بالشكل ده كده يا جماعة. أول حاجة هنعملها هنضغط على الوسائط وهنختار صورة احنا عايزينها علشان نشتغل عليها. طبعا هنختار صورة من الصور، اي صورة من الصور هنختارها، مثلا صورة ابو صلاح. ادي الصورة اهو يا جماعة. طبعا الصورة عايزين نكبرها ماشي زي ما انت عايز على قد الموسيقى، عايز تصغرها ماشي. يعني التطبيق سلس واستخدامه سلس. طبعا ادي الصورة معانا اهي يا جماعة. طبعا الصورة حاليا معلهاش اي صوت زي ما انت شايف. لو مشينا الفيديو كده مفيش اي صوت على الصورة. طب احنا عايزين نضغط ونجيب لها موسيقى من على الموسيقى. مثلا عندي موسيقى في الاستوديو معينة، هنضغط على صوتي هيفتح لنا الاستوديو بتاعنا بالشكل ده. بمجرد ما تضغط على الموسيقى اللي انت عايزها هتشتغل بالشكل ده علشان تشوف هي ولا مش هي. ولو بقت هي الموسيقى هنضغط على علامة الزائد. هتضغط على علامة الزائد هتتحط كده الموسيقى. لو جينا نشغل بقى الصورة مع الموسيقى هتطلع لنا بالشكل ده زي ما انت سامع وشايف كده. طيب احنا دلوقتي الموسيقى كبيرة عن الصورة، لو عايز تخليها على قد الموسيقى هتفضل ماشي كده لحد اخر الموسيقى. لو عايز تخليها قصيرة مش طويلة هتخليها قصيرة مش طويلة زي ما انت شايف كده. وهتنزل تحت على الموسيقى تأثرها على قد ايه، على قد الصورة، او تقسيم الى اليمين كده. احنا خلينا الصورة على قد الموسيقى. لو جينا شغلنا كده هتشتغل لنا بالشكل ده زي ما انت شايف. وطبعا هنضغط على الموسيقى كده وهنروح على الميكروفون اللي فوق. وطبعا اوريدي على طول بيبقى 100 الصوت. طبعا عايز تعليه وتخليه 200 ماشي، عايز تخليه على 100 زي ما انت عايز ماشي. هنخليه على 200 وهنضغط كده. كده الصوت على معانا على اخر يا جماعة. تمام. طب احنا عايزين نحط كلمة مثلا مع الفيديو او على الصورة اللي احنا عايزينها دي مع الموسيقى. هنضغط على طبقة دي وهنروح على حرف التي اضافة نص وهنكتب مثلا ابو صلاح. طبعا اهو ابو صلاح كتبنا الكلمة بتاعتنا وهنضغط موافق. طبعا الكلمة ظهرت اهي يا جماعة. طبعا اول حاجة هتعملها هتروح على حرف الايه ده وتشوف الخط المناسب اللي انت عايز الكلمة تطلع بيه وهتضغط اوكي. طبعا الكلمة اهي يا جماعة. تاني حاجة معانا هتروح على طبعا اللون. هتروح على اللون، عايز اللون باللون الاحمر زي ما انت شايف كده ماشي. عايز تغير اللون تخليه اصفر زي ما انت عايز ماشي. اهو يا جماعة بتكبر الصورة وبتصغرها زي ما انت عايز. عايزها كبيرة ماشي، عايزها صغيرة ماشي. وبتحركها كده بايدك عايزها في اي اتجاه او في اي حتة في الفيديو ماشي. وطبعا هنا في حاجات تانية. هنروح مثلا على الخط العريض، خيارات الخط، هناخد الخط العريض ده ونفعله كده هيظهر لنا
بالشكل ده يا جماعة. وطبعا هننزل تحت هنا هنضغط على حرف التي الاصفر ده، وهنمد طبعا الكلمة بطول الفيديو علشان تفضل الكلمة شغالة مع الفيديو زي ما انت شايف. لو جينا نشغل الفيديو هيظهر لنا بالشكل اللي انت شايفه ده. كده احنا الصورة مع الكلمة مع الموسيقى كله شغال. طبعا كل حاجة احنا كده عرفناها، ازاي نحط الصورة وازاي نركب عليها الموسيقى وازاي نكتب عليها الكلام طبعا. وفي حاجة تانية ممكن اقول لك عليها. طب احنا ما عندناش موسيقى في الاستوديو وعايزين نسجل صوتنا على الصورة على طول، هنروح على الموسيقى اللي احنا حطيناها دي وهنمسحها خالص، وهنضغط على صوتي اللي تحت. وطبعا هيقول لك جاهز للتسجيل، هيقول لك ابدأ. اول ما تضغط على ابدأ دي هيتم التسجيل على طول. فطبعا انا مش هنعرف نسجل لان عامل تسجيل للشاشة. واول ما هتضغط على ابدأ هيسجل على طول، وهتقول الكلام اللي انت عايز تسجله مثلا على الصورة مباشرة. تمام، احنا كده حطينا الصورة وحطينا عليها الموسيقى وحطينا عليها كمان الكلام اللي احنا عايزينه. طب احنا عايزين كده نسيف الفيديو او نحفظ الفيديو عندنا على الاستوديو. هنروح على السهم اللي على اليمين فوق خالص ده وهنضغط عليه وهيجيب لنا تصدير. هنضغط على تصدير دي، بس قبل ما نضغط على تصدير نعلي طبعا معدل الفيديو او قوة الفيديو، نخليها مثلا كده مثلا علشان يبقى جودة الفيديو قوية والدقة بتاعته قوية. وهنضغط على تصدير اللي تحت دي. بمجرد ما نضغط على تصدير اللي تحت كده جاري تصدير المشروع. كده الفيديو بيتحفظ على الاستوديو. اول ما يكمل 100% زي ما انت شايف كده هتروح على الاستوديو هتلاقي الفيديو بتاعك محفوظ على الاستوديو. وبكده نكون خلصنا فيديو النهاردة. يا رب يكونوا استفدتوا منه. ما تنساش اللايك للفيديو، ولو انت مش مشترك في القناة اشترك في القناة علشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. ونشوفكم في فيديو جديد في كين ماستر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.